السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي موروكون تيستي. اليوم ان شاء الله غنحضروا جميع دينام شينوا، مكوناتهم اقتصاديه وطريقه اكثر من سهله، كيجيو لذاذ وخفاف يستحقوا التجربه. نتمنى هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم، ودعموني بلايك وابوني وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم الجديد ديالي. بالنسبه لهاد لينام شينوا، الوصفه ديالهم الاصليه هما كيجمعوا هاد لافاكس كلها بيضه وحده، وكيشكلوا لينام ديالهم بلا ما كيطيبوهم وكيقليوهم. انا كنفضل نطيب الحشوه عاد كنعمر بها، يعني درتهم بطريقتي. وغنحتاجوا فيهم نص كيلو ديال صدر الدجاج. انا ما طحنتوش بزاف، خليته هكا باقي كيبانوا طريفات صغار. غنحتاجوا كذلك الجوج ديال الخيزويات، قطعتهم هكا اون جوليان بهاد الحكاكه هذه. غنحتاجوا الفطر الاسود، درتو في الماء طايب في الاول وغسلته مزيان حيت تكون فيه الرمله، وقطعته هكا طريفات صغار. وغنحتاج كذلك الفرماج موتزاريلا، نتوما على حسب الذوق ديالكم، كاين اللي كيبغي يكثر الفرماج، كاين اللي كيبغي يدير الكميه على حسب الذوق. وغنحتاجو كذلك الفيرميسيل شينوا، انا درتها غير في الماء بارد باش كتبقى هكا قابطه راسها. درت جوج بحال هاد المربعات، جوج. غنحتاجو كذلك البورو، 4 ديال الحبات ديال البورو قطعتهم هكا دوائر. وغنحتاجو كذلك لي جيرم الصوجا، من بعد نقطعهم على جوج، راه كيكونوا معلبين كيتباعوا في لي كروند سورفاس. والعطريه غنحتاجوا شويه د الملحه، شويه ديال السودانيه حسب الذوق، شويه ديال الابزار، شويه الثومه، جوج دريسات ديال الثومه محكوكين، شويه الحامض المعصر، والصوجا لاصوص الصوجا. هنايا درت معلقه كبيره الزبده الذوب، غنزيد عليها البورو، بورو يتشحر من يبدا يطيح شويه. غنزيد عليه الخيزو اللي درنا اون جوليان، نخليهم يتشحروا شويه. من الاحسن تكون العافيه ماشي مجهده ماشي عاود، باش ما يطيحش لينا هادشي ويطلق الماء، ما تكونش العافيه خفيفه. في نفس الوقت في مقله اخرى غنشحر الدجاج. غنزيد عليه هذيك شويه ديال الثومه اللي درت، شوفوا معايا دابا طاح هذاك الخيزو والبورو وطاحوا شويه. غنزيد عليهم الفطر الاسود، وهذوك لي جيرم الصوجا والفيرميسيل. شوفوا معايا اللوينات كيجيو زوينين كيشهيو. دابا غنزيدو العطريه للدجاج، نديرو شويه د الملحه، شويه د الابزار، غير شويه، والسودانيه على حسب الذوق، كاين اللي ما كيبغيش الحار. نزيدو الحامض، قياس معلقه كبيره د الحامض، العصير الحامض.
والصوجه حتى هي قياس معلقه كبيره. غنخلط هذا الشيء ونغطي على الدجاج نخليه شويه يطيب. الحشوه ديالنا دابا قريبه توجد. نديرو لها حتى هي شويه ديال الملحه شويه ديال البزار العطريه. راه كل واحد كيدير على حساب. دابا السودانيه على حساب الوليدات اللي عندكم وليدات ما تقدروش ديروها بزاف. وغندير حتى هي شويه د الحامض ماشي بزاف شويه. وما غنديرش فيها الصوجه، بغيت باش هاد اللوينات يبقاو يبانوا ليا في العلام. هنا كنشوف الدجاج طاب ليا ولكن باقي فيه شويه د الماء. غنعطيكم واحد لاستيوس. غنديروا معلقه صغيره د مايزينا غتنشف لينا هاد الماء، وفي نفس الوقت الدجاج ديالنا ما غاديش يقصح. هذا كيف كتعرفوا الصدر ديال الدجاج دغيا كيطيب، ولا فات الطياب كيقصح. شفتوا هانتوما دغيا نشف، ما بقاش فيه غير معلقه صغيره د مايزينا. شوف ها هو نشف. من الاحسن باش الدجاج ديالي ما يقصاش، الا قصح ما غيجيش زوين في هاد اللون. شوفوا معايا انا الحشوه درتها هنا في هاد بحال الطبسيل هذا كبير بحال بلاطو. وغنخلط العناصر كلهم باش ينسجموا ليا وتبرد ليا الحشوه. غير تبدا تدفى شويه ونضيف عليها موزاريلا ونخليها تبرد تماما، ومن بعد نتلاقاو باش نشكلوا هاد لينام ديالنا. دابا الحشوه ديالنا بردات، غندوزو باش نشكلوا لينام ديالنا. انا استعملت هنايا الورقه بسطيله ديال البخار، كتكون رقيقه، والجهه اللي كتكون فيها بحال الحبيبات بحال هذا هي اللي كديروها من الداخل دابا من هنا، والجهه اللي كتكون ملسه هي اللي كتكون على الظهر. غندهنوا دابا شويه شويه الزيت ماشي بزاف، نشكلوا ليه. كتحاولوا تجمعوا مزيان هاد سميتو الورقه ديالكم. انا هنايا ما كنسد حتى حاجه حيت ما نقليهمش، غادي ندخلهم للفران. الاخر ديالها كنخليه هو لتحت. حاولوا دائما ديروا نفس العبار باش يجيكم نفس الشكل فيهم. انا درتهم كبارين شويه مهبرين مهورين.
شفتوا معايا الورقه ديال البخار يبان منها سطح العمل، شتي كتكون رقيقه وخفيفه، تخافوش منها واخا كتبقاو تلويو بزاف في التالي ما كطيب كتجي خفيفه. شوفوا معايا تبارك الله الكميه اللي عطاوني. انا غنطيب هادو ومن بعد غنطيب هادو، وانتم الا بغيتو ما طيبوهمش كلهم وتحتفظوا بهم في المجمد ممكن، غير هي نوريكم الطريقه. غادي تشدوا بلاطو كبير وتستفوا فيه هاد لينان وتغطيوهم مزيان بالبلاستيك الغذائي وديروهم في المجمد حتى يقبطوا راسهم يقصاحوا. عاد حيدوهم وديريهم في دوك البلاستيكات اللي كيتسدوا من الجنب ديال الكونجيلاتور واحتفظوا بهم. هادو بالزيت وندخلهم للفران. كنت ديجا مسخناه ونقص درت غير 180 درجه وغنخليهم يطيبوا من فوق ومن تحت ونتلاقاو ان شاء الله. شوفوا معايا كيفاش كيجيو محمرين، كيجيو مقرمشين. سمعتوا؟ انا نقسم معكم وحيده واخا باقا سخونه. شتي كيجيو زوينين ولذاذين وخفاف او ميم طون وبالصحه والراحه.